إذا كنت تفكر أن غرفة الغسيل عبارة عن غسالة وخلاص فأنت ما شفت هالتصميم. السلام عليكم، معكم مهندس أحمد. غرفة الغسيل عبارة عن مساحة متكاملة بحيث تحط فيه الغسالات وأيضا التخزين يكون بنفس المكان، بيكون عبارة مثل أدرج. من جهة الغسالات ضيف أرفف مكشوفة ممكن تحط فيه المعطرات واللوازم هي، ومن تحت دوار الغسيل. في غرفة الغسيل خلي عندك مغسلة لتنقع فيها الملابس المتسخة وتنظيف الأدوات المنزلية الموجودة. لا ننسى أهم ركن هو ركن الكوي، ممكن تخليه هيدروليك عشان تستخدمه وقت اللزوم بدون ما يضيق عليك المساحة، وهيك الغسيل ما عاد عبء، صار تجربة سلسة وأنيقة.